أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. سبحان الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. سبحان الله. ما شاء الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. كما بدأنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده.
كما بدأنا أول خلق وعدا علينا إنا كنا فاعلين. سبحان الله. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. وعدا علينا إنا كنا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ما شاء الله ما شاء الله. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء